السلام، انا معتمد. وهذه مرتي اكرام. اليوم غنعاود لكم قصتي مع تربيه الكلاب. من الصغر ديالي كيراودني واحد الحلم انني نربي كلب، ولكن ماشي اي كلب. بغيت شي كلب اللي عنده واحد le charme، يكون واعر. والسلاله اللي كانت كتعجبني بزاف هي النوع شاو شاو. قررت انني نربي كلب، كلفت راسي وجمعت 5000 درهم ومشيت شريت هاد الكليبه هادي اللي سميتها طاكي. عاشت معنا واحد الوقت زوين، حسيت بها ملات. من بعد قررت انني نجيب ليها اللي يونسها، ومشيت كنقلب وشريت ذكير سميتو كيلر، واحد la race اللي زوينة بزاف. وراكم عارفين هاد السلالة راها غالية ونادرة في المغرب. voilà، من بعد ما شريت كيلر كنشوف ان الكلبة اونكاسات مع الكلب، واخا كاينه شوية الغيره. المهم دوزنا واحد الوقت زوين واكرام فرحات، والحمد لله الامور كانت غاده مزيان. من بعد عام ونص دوزنا واحد الوقت زوين، مشينا للبحر، ما خلينا ما درنا مع الكليبات، عاشوا معنا وقت واعر، كانوا كينعسوا حدايا، كنا بخير ديال بصح. شاءت الاقدار واكرام حملات الحمد لله، ولكن طرا لي مشكل مع العائلة ديالي والعائلة ديال اكرام. قالوا لي معتمد راه الكلب والزغب ديال الكلب ما مزيانش للمراة الحامل. مشيت كنقلب كل article شنو كيقول، والكلاب ولفتهم عام ونص، وليت كنديرهم بحال ولادي. كنقول اش غندير، نعطيهم، نبيعهم؟ ما نقدرش نبيعهم، ما نقدرش نشد فلوسهم، ما غيدوزوش ليا. عندي واحد صاحبي اللي هو العلاوي. العلاوي كي داير؟ بخير، كلشي مزيان. احسن صديق في العالم و la famille، هذا هو صاحبي العلاوي. الناس الخدام راكم عاقلين عليه، والناس جداد هذا هو صاحبي العلاوي. هذا هو الانسان اللي ثقت فيه وفرحت منين الكليبات بقاو عنده. وسبحان الله انتم غتشوفوا شحال ولدوا، donc راه ما يمكنش كلب شاو شاو normalement خليهم تيشوفوا شحال غيولدوا. ما يبان لهم غادي اتاكيو. الله يرجع حسك. علاوي bro، دابا واحد الحاجة بغينا نعرفوها. مرحبا. علاش غبرتي؟ شنو هو السبب اللي خلاك تغبر اصاحبي؟ توحشناك اصاحبي، توحشنا ايامات ال motivation اصاحبي. شو العلاوي كي كنا بقى عاقل، الناس كيشوفوا ايامات l'entraînement، ايامات ال hard work. حتى تقول يرجع les vidéos قدام. كيفاش العلاوي؟ لا نعاود. حلف بالله. الله الا لا. والله الا كتيق عم bro، قاري. انت راك motivation ديالي وخويا وما عرفت شنو، فهمتي؟ لا نعاود عم قاري. صافي دابا شنو la famille؟ شموا الريحة دابا، راه عارفين كاين هنا. donc la famille دابا غتشوفوا معايا ردة الفعل ديال الكلاب منين غيشوفوني. سمعوا دابا راه كيغوتوا، سمعوا الريحه سموها. باقي تعاودنا في my phone، باقي نشوف مع او life جاتني معاها بلا حول، مشيت وخليت قلبي ماكلو قاعدين وسط معكول باش ننسى ما قعدش خايف لا كلشي تاع هاد ال life ماشي ساهل. ما بقيتش ما داك نزيد لك فاس عشقني Lord please save me from myself yeah. في ديكو ديما خليت جاك traffic I feel nothing ناخد ما نقدر يطرالي. Same cheer, same place, same fear, same thing. مشيتي الفوق بقيتي بوحدي celebrate champagne. كاس فيدي كاس طبلة ما غنجيش كنساينك manifesting impossible كنتخايلك yeah. كنسمع والو حين تنفيري الهضرة ما نفعنيش كنخلي الدنيا فايلة. واخا مشيتي الفوق بقيتي بينا فيني خليتيني بوحدي تشيكس قولي كيفاش بغيتي نعيش yeah. بغيتي نشوفك آخر مرة لقيت face آخر مرة الدنيا بلا بيك جاتني مظلمة باقي عاقل شحال من نهار تفكرتي صافي ما بغيتش. شد كيدير، شد كيدير. اش كاين؟ باقي تعاودنا في my phone، باقي نشوف مع او life جاتني معاها بلا حول، مشيت وخليت قلبي ماكلو قاعدين وسط معكول باش ننسى ما قعدش خايف لا كلشي تاع هاد ال life ماشي ساهل قاعدين وسط معكول I feel nothing good. مشيت وخليت قلبي معاك keep it safe ديري بالك عامين بحال نهار yeah. الوقت دغيا داز دار yeah. How are you كي داير؟ Hope كلشي يكون fine. تبارك الله زوين. كاينين ثلاثة بيضين واربعة بحال امهم. دابا هذوك ثلاثة الاربعه، واربعة بحال امهم. هذوك الاربعة ماشي 100% بحال امهم. جوج كيشبهوا الطاكي تقريبا بزاف. وجوج اخرين فين هما؟ واقيلا ساتي. هادوك نيت، هادوك اللي اللور. هادوك عندهم فيهم الكحوليه بزاف. المهم la famille، كيف نتوما عارفين الكلاب ديال الصوصو هادو اللي عندي انا راه pure race. خاصكم تشوفوا ال mâle كيفاش داير. اش كير، زيد زيد. أوه. هانتوما شوف الشكر كيدير والنسوه كتغير، النسوة كتغير. هذا الذكر، ايه non، ايه النسوة كتغير، شوف النسوة كتغير. Non non non، لا، صافي. donc راكم شفتوا plan، شو كلشي. غادي نخلي لكم نمره التليفون هنايا وغنخلي لكم حتى انستغرام نتواصلوا. بغينا غير اللي تهلا فيهم مزيان وثمن غيكون raisonnable، فهمتوا؟ هذا مكان خويا العلاوي. كليبات هذا شنو نسميوه؟ دابا هذا هذا طالع في الكحوليه، غادي يكون يقدر يكون حسن. هي جد، ها هي جد. هذا فيه كحوليه في الوجه. يقدر يكون من ديك la race ديال الشوشو كحلة. زوين زوين. وهاد البيضين بحال كيرا. وهاد اللي قهوي foncé شوية بحال طاكي. انتما la famille، تبوكاسه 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 كي دايرة. donc شنو هو plan دابا العلاوي؟ هادو راه باقي ما كملوش الشهر. باقي ما كملوش الشهر، يلاه عندهم دابا عندهم تقريبا 25 يوم هكا هكا. donc راكم عارفين، غنخليكم انستغرام، نمره التليفون. وباقيين غير في الرضاعه، باقي ما داروش دغمه وحده في فمهم. voilà، باقي في الرضاعه. يلاه غادي يبداو يقدروا هي هذيك. وليدات، سبحان الله، خديتهم باقي صغار وشو دابا ولدات، ولات ام ومرتي غتولد حتى انا هاد الشهر هذا. affaire هادي ومغياره مغياره. اجي طاكي، زيد اجي، زيد زيد. مالك مغياره؟ مالك مغياره؟ مالك مغياره؟ مالك؟ مسكينه ضعافت. الرضاعه. ضعافت مع الرضاعه. شو الاخر؟ هذا فوتوكوبي ديال بواه. هذا شي هذا واخد شي قارو مريح بحال هكا كان كيلر كيدير bro. دي شي واحد حطو حدا كيلر قريب، هز واحد واحد.